هنبدأ هنا بالسؤال ده. 23-year-old man with history of depression is admitted to the inpatient psychiatry ward after his third attempt at suicide. ثالث مرة محاولة انتحار. with an intentional drug overdose. باللي هو ياخد drug overdose. The patient is stabilized medically, okay. However, he is put under 24-hour monitoring by the nursing staff. طبعا لازم يتحط 24 hour، ده ممكن ينتحر في لحظة. Due to repeated attempts at self-harm. كمان بيحاول يأذي نفسه. During a change of shift. عارفين طبعا بقى shift النيرسز أو الدكاترة بيحصل change للشيفت. There is a mistake in communication and no one is assigned to the patient. فجأة كده العيان ده ما بقاش في حد، مش تابع حد خالص. The mistake is noticed 15 minutes into the new shift. بعد 15 دقيقة اكتشفوها new shift and a member of the nursing team is assigned على طول طبعا to watch the patient. جميل. Fortunately, during the 15 minutes period, the patient made no attempt to harm himself. Which of the following statements is correct about the event? طبعا هو الحقيقه الموضوع ده موضوع very dangerous، ما هوش اهمال بسيط مثلا كده على ان يتعوض، لان ممكن لو الجدع ده كان انتحر في الربع ساعه دي كانت تبقى مصيبه سوداء. ولذا فالاجابه هنا هوت النموذجيه this is a near miss and should be reported to the hospital. مفيش مجال ان احنا العيان ده يعني نعامل الموضوع بطريقه مايلد، ويا خدوا بالكم يا جماعه، مفيش خدوا بالكم. This is a near miss، يعني حاجه خطا جسيم خطير جدا، والعيان كان ممكن يفقد، كان ممكن يموت وينتحر. ولذا الانسر هنا لما عيان بالمنظر ده الربع ساعه دي كان ممكن ينتحر فيها this must be، مش حتى شوت في تصوري، reported to the hospital، عشان الموضوع كبير. ده هو بس اللك اللي انقذ حياه هذا العيان. هنا عندي الانكوريكت ستيتمنت regarding endometriosis. مجموعه ستيتمنتس في الاندومتريوز عاوزين الغلط فيه. chocolate fluid represents inspissated old blood. Yes. clinical picture is not diagnostic. الحقيقه اقدر اقول يس لان الفيجواليزيشن الاندومتريوم هنا وهنا هو ده اساس التشخيص. Classification system of endometriosis is not related to the type of adnexal adhesion. طبعا extremely wrong. تقسيمة الاندومتريوسيس النهارده بتعتمد على الادينكسال ادهيجنز ودرجاتها وكده. يعني هنا شكل حالة اندومتريوسيس والادهيجنز اللي موجوده بتحدد قوي الديجري بتاع الاندومتريوز. ولذا فالاجابه هي الرونج اللي هي classification system of is not related to the type of adnexal adhesions. absolutely wrong. وهو عاوز الرونج statement هنا. الاجابه الحقيقيه ان classification system of endometriosis بيبقى related للادنكسال التايب اوف adnexal adhesions. بنقسم الاندومتريوزس. فالاجابه الانكوريكت اللي هو عاوز يعرف ايه الانكوريكت اللي هي دي. classification system of endometriosis is not related to the type of adnexal adhesions. عندي سؤال بعد كده. child 7 years old presents with purpuric eruptions on his legs. He complains of abdominal pain and some joint discomfort. يعني في purpuric eruption او راش على الجلد في طفل ومعاه abdominal pain و some joint discomfort. What is the condition he might have؟ وحاطط بقى idiopathic thrombocytopenic purpura، ملهاش دخل بالابدومينال بين ولا بالجوينتس. هينوخشلاين بيربرا طبعا دي نمبر 1 تيجي في دماغي في التشخيص لان دي كنت انا دايما اشرحها عندي في البلاد ان هو دي بتبقى نوع من الفينيولايتس بيربرا وبنتيجه وبتعمل بيتيكي، ولكن معاها 4 ايز. بتبقى ارثرايتس وهو هنا جوينت ديسكمفورت. ابدومينال بين نتيجه بليدنج الفينيولز بتاع الانتستين يحصل فيها بليدرز. برضو ككونسبت البيتيكي بدل في السكين تصوروها جوه في الانتستين مع حركه الامعاء تعمل ابدومينال بينز. acute glomerulonephritis والرجيك رياكشنز. فهنا عندي البيتيكي موجوده اللي هو purpuric eruption وجوينت ارثرايتس وابدومينال بينز في طفل صغير. دي تيبيكال حاله
هينوخ شونلاين ايه بيربرا، اللي هي لما نيجي نفكر فيها هي شكلها بيبقى ايه كالاتي، وبتيجي ايه تيبيكالي في الاطفال الصغيرين البيربرا دي. بس اللي بيشخصها لي وجود الايه الاسوشيشنز، الارثرايتس، الابدومينال بين زي ما قلنا نتيجه بليدنج جوه الانتستين مع حركتها ممكن تدي بينز، والرجي ممكن اكيوت جلوميرونيفرايتس، مع كل دي يمشي معاها. الشيء الجميل فيها ان البليدنج تايم انا مره قلتها قبل كده في احد الاسئله نورمال في الهينوخ شونلاين بيربرا. ليه؟ المتحكم في البليدنج تايم الكابيلاريز، ودي المشكله في الفينيولز، فينيولايتس. الهينوخ شونلاين بيربرا دي فينيولايتس، ولذا لا تغير في البليدنج تايم، بيبقى نورمال فيها خالص. فاليوم ما تلاقيه نورمال في حاله بيربرا ومع السكين راش ده تفكروا على طول ايه في هينوخ شونلاين ايه بيربرا زي السؤال ده.